أنا عايز أتعلم إنجليزي، أبدأ منين؟ بس السؤال الأهم هو ليه عاوز تتعلم إنجليزي أصلا؟ إنجليزي ليه يا مرسي؟ لأنك لو معرفتش تجاوب على السؤال ده هتضيع مجهودك في الاتجاه الغلط وتزهق وتقع. تدخل على يوتيوب تكتب تعليم إنجليزي، تلاقي الآلاف بيقولك احفظ 100 كلمة في اليوم، ذاكر الجرامر، شوف المسلسل الفلاني. بس محدش بيسألك انت بتتعلم إنجليزي ليه؟ انت عاوز تتكلم ولا تمتحن؟ لان دي مش نفس اللعبة ومش نفس الادوات، كل واحد فيهم محتاج طريقة مختلفة جدا. الطريق الاول اللي هو اغلب الناس عاوزينه، انا عاوز اسمع اخبار ووثائقيات بالانجليزي، افهم فيديوهات، اتكلم مع اجانب، اشوف فيلم من غير ترجمة. عظيم، ده اسمه تعلم للتواصل. تعمل ايه؟ اسمع كتير من ناس حقيقيين، اتكلم حتى لو بتغلط، اقرا قصص مبسطة، اتفرج على فيديوهات، محادثات واقعية، وما تفتحش كتاب جرامر خالص. ودي بعض المصادر المفيدة في الجزء ده، وهتلاقي لينكاتها في وصف الفيديو. بودكاستات حسب اللهجة، عندك أمريكي لوكس انجلش بودكاست، بريطاني The English We Speak من BBC، استرالي اوزي انجلش بودكاست. ودي قنوات يوتيوب قوية جدا ممكن تتابعها. عندك ايجي هوج Effortless English، وده من افضل اللي اتعلمت منه صراحه، وكمان ليه بودكاست ممكن تتابعه. فبدل ما تسمع الست اسمع ايجي هوك، معلش. وبرضه في ريل لايف انجلش. الطريق التاني مختلف تماما. هنا انت مش بتتعلم عشان تتكلم، انت بتتعلم عشان تمتحن. لو انا متقدم على منحه، دراسه، هجره، يبقى لازم تتعلم اللعبه. تعمل ايه؟ اول حاجه تعرف شكل كل قسم في الامتحان، تحفظ الفورمات بتاعته. ايوان، تحفظ الفورمات والدباجة وشوية قوالب جاهزة كمان. تتدرب على الوقت، وده مهم جدا خاصة في الكتابة، لانك عاوز عدد كلمات معين، واي نقص هيعورك جامد جدا في السكور. تحل امتحانات فعلية ودي مرطرطة وفي كل مكان، واشهرهم طبعا كامبريدج. مواقع وقنوات ممتازة، عندك ايلتس ليز، الست دي فنانة صراحة وبتقول كلام من ذهب في طرق الحل والقوالب. عندك قنوات تانية مهمة زي E2 ايلتس ادفانتج، وعندك ايلتس سايمون، واخيرا وليس اخيرا قناة الشاب الطيب ابو زيد، والغني عن التعريف طبعا. وفي النهاية اسأل نفسك انت بتعلم انجليزي ليه؟ لانه مش احسن حاجة الصراحة عشان تتكلم ولا عشان تمتحن. لما تجاوب على السؤال ده كل حاجة بعد كده تبقى اوضح واسرع واسهل. هسيب معظم الروابط في وصف الفيديو للي حابب. يقول شوقي: يا ناشر العلم بهذه البلاد، وفقت نشر العلم مثل الجهاد. باني صرح المجد أنت الذي تبني بيوت العلم في كل ناد. بالعلم ساد الناس في عصرهم، واخترقوا السبع الطباق الشداد. أيطلب المجد ويبغي العلا، قوم لسوق العلم فيهم كساد. هذا ونتمنى لقاؤكم إن شاء ربي وربكم.